الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا وقلوبنا ومحبوبنا ومعشوقنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حمد بأحد مرخدای فاکرا آخه عبادت مشتخاکرا آخه درآ دمدمی دانو حرا داد استوپا نجاتونو حرا علم چندا آخه بشتر خانی جو عمل در توی نسته ندانی نویل مومین سوح مومینی شواد نویل کافر سوح کافر نیشواد.